عسلامة. عسلامة بنتي. لاباس؟ الحمد لله. عرفنا عليك قبل كل شيء. أنا متقاعد بشير شقراوي. متقاعد وكهو، شنو آخر تحب تعرف؟ مرحبا بك. كي نحكيو على نقص في الأدوية في تونس. النقص في الأدوية حالة ميؤوس منها، معناها المريض معناها محكوم عليه بالأعدام برا موت. تمشي للمستوصف السبيطار plutôt، أول ما تبدا في السبيطار يعطيوك الدواء مش 100%، يعطيك 30% تاع الدواء، يقول لك برا خذ مع المستوصف non plus ما فماش. ال pharmacie انا عامل cœur ouvert على القلب المفتوح، الدواء نتاعي غالي، ce qui fait ماهوش موجود الدواء. نعطيك حاجة بسيطة برشا، الاسبرين اللي هو l'Aspégic، الحماس يبيع فيه. حماس. الحماس يبيع كيما يبيع فيك ال Sidérgine je me rappelle ولا حاجة. Doliprane. Doliprane voilà. توا l'Aspégic عنده هو يبيع في ال tablette فيها 8 حرابش ب 4000 فرنك، alors que هي بكلها فيها deux tablettes ما تجيش 4000 فرنك. تمشي تاخذها عند الحماس، تعرفش لها périmée فات، منين يجيب فيها؟ دويات من برا تجي. Vraiment دويات واحد قاعد يموت تدريجيا، ما فماش دواء جملة. كي تفقد دواء فما دواء اخر يعوض؟ لا لا فماش، كي يقول لك هذاك الدواء هذاك تموت به الدواء، ما فماش دواء اخر، والكل غالي، الكل غالي. و le comble c'est que فما دواء، انا عندي APCI، ناخذ الدواء ونعمل visite ما نعديش، c'est vrai ما نعديش، يعطيهم الصحة، mais كيف تشري الدواء باش تمشي تعمل remboursement لل CNAM ما ترجعلكش ال montant تاعك اللي خديته، ياسر اقل، ياسر اقل، وكاني مشيت شريته انا دواء ما عندك CNAM. تحب توجه المسؤولين؟ يجيبوا لنا فرونا دواء يا خويا، علاش نقعدوا نساسيو؟ نكلم في فلان باش يجي من فرنسا، بالله يجيب لي زوز باكوات Aspégic معاك وجيب لي الدواء نوع كذا، اي هذاك يجيب لي مرة، يجيب لي اثنين، يجيب لي ثلاثة، ومن بعد مشى هو ما عادش باش نلقى شكون باش نلقى، باش نقعد ديما جيب لي من برا. Normalement بلاد توفر لنا، علاش الواحد يخدم retraite وبختار retraite باش يرتاح؟ ماناش مرتاحين. نتكلم بصفة عامة، اي ماناش مرتاحين، المرضى مساكن. حاليا الدويات اللي تاخذ فيهم مش موجودين؟ مش موجودين. كيفاش مال؟ هي l'Aspégic ما فماش، يقول لك برا مشي يشري من برا. انا قادر باش نشري من برا، واللي مش قادر ايش يعمل؟ تشري فيه من برا معناها توصف؟ نشري ومرة يجيبوا لي الاحباب من برا، كل مرة كيفاش. وفما دويات اخرين كيف كيف زاد ما نلقاهمش. نوصي شكون يجيب لي من برا، شكون عنده اتصالات، عنده يدين، تعرف معناها يدين، داخلين في pharmacie centrale، واحد يجيب لك حس تحت مس كهو. يقولوا صحة مجانية. أي لا لا. هل فعلا صحة مجانية؟ لا لا فما صحة مجانية، لا. الصحة مجانية كلمة تتقال، فعليا ما هيش موجودة. نقولوا في السبيطارات مجاني، لا فما عاد شيء مجاني. تحب تدخل السبيطار ابسط حاجة تتريش، باش تدخل معناها تتريش. يتريش معناها جيت انا في ال cas ناخذ ال cas تاعي ما ناخذش غيري، جيت تعب شوية متقلق باش ندخل باش نعمل تحاليل وكل شيء، اعطي 2000 فرنك لذاك واعطي 3000 لذاك باش توصل تعدي في ساعة ونص وتخرج. Par contre اللي ما يعرف حد من السبيطار ينجم يقعد حتى نهار كامل غادي، ينجم يقعد حتى نهارين، ويقول لك تجي تسأله ça me fait mal au cœur. أنا كي يجي واحد أنا نعدي قبله c'est vrai، يقول لي والله جيت من نوت البارح وانا لتوا نستنى في التحاليل مازالوا ما خرجوش. انا نعرف ال circuit منين يدخلوا ويخرجوا، ولا ما يعرفش يعمل، يبات غادي ويصبح ويتعشى ويرقد. الرابطة نحكي سبيطار الرابطة، بقات على نظر على السبيطارات الاخرين كلها موجودة الحكاية هذه. امشي عمل نظره في سبيطار الرابطة خاصة في الليل، تو ترى dortoir في القاعة راقدين، على الشارع راقدين. تقديم ال rendez-vous ات المواعيد اي تكون زاده بالاكتاف؟ لا لا rendez-vous يعطيوك، نعطيوك un exemple باش يقدموه لك. اي باش لا لا مش كيما تحب انت. Par exemple مشيت انا l'urgence، la plus simple des choses، نمشي انا مشيت l'urgence، عطاوني جواب قالوا لي برا امشي اعمل قرب ال rendez-vous نتاعك. ناخذ الجواب ونمشي لل service concerné، اعطيني، قربوا لي في ال rendez-vous. يطلع واحد يهبط باثنين، يقول لك voilà شهر ونص رجع لي. شنو هو اللي يضمن لك انا باش نرجع لك شهر ونص اخر؟ بالك l'état نتاعي ما تطلبش انا باش نقعد شهر ونص، l'état نتاعي تطلب باش نقعد 10 ايام. يلزمك ترى لي حالتي. هو يعني 2 mois، 3 mois، un mois et demi، دقازة. هذاك اللي فما. في القطاع العمومي، كي نحكيو على القطاع الخاص؟ اللي عنده الفلوس يلعب كيما يحب هو. برشا غالي. غالي برشا، غالي برشا فوق ما تصور. نقول لك ما لا مقارنه، لا مقارنة في ال visite من كل شيء. ال visite قداش؟ برا ما فماش visite اقل من 60 دينار، فماش. هو تاع القلب il paraît 80. ما نعديش، ما نقدرش انا باش نعدي 80 دينار. نمشي نعدي في الطبيب في الصحة العمومية، معناها في السبيطار الرابطة، نذكر اسمه سي سامي المورالي، محمد سامي المورالي، أستاذ والله وحد عليه إن شاء الله. عندنا كفاءات. كفاءة بدون تعليق، يشهدوا بها في تونس هنا وفي العالم زاد. برافو عليه. des fois نمشي له، des fois لا، mais قاعد نداوي sous la traitance de professeur مورالي، معناها هو الملم بكل شيء. خلي لك كلمة الختام. ان شاء الله بلادنا تتحسن، بصفة خاصة على les retraités وعندهم امراض مزمنه، تتحسن الوضعية نتاعهم كهو.